أنا والشامي، والشامي بيعرف، الشامي حبيبي، الشامي بيعرف إنه أنا حدا مش سهل. نوجه له تحية طبعا. أكيد حبيبي الشامي، وزلمة محترم، ولما بادرنا بادر بطريقة حلوة، وعمره ما كان بده مشاكل لعلمك صراحة، يعني عمره ما بادر في مشكلة. هم ال fans عملوا المشكلة وإحنا دخلنا فيها يعني، بس هو شخص محترم جدا، وأنا كثير بتشرف بالشامي، لأنه الشامي أنا شفته قبل لما كان لسه عم بحاول يطلع، وهلا شايفه ما شاء الله نجم ساطع. فهلا اللعبة بتبلش والناس حتنبسط، أغاني من هون وأغاني من هون، وتولع من هون وخلص. ممكن المهم نشوفكم ما في أغنية واحدة. مشاكل. طيب يمكن، ما بتعرف، ما بتعرف. كثير حكينا أنا وياه هاي الشغلة، بس دائما بننشغل. حتنجح بكلماتك ولا بألحانه؟ بكلماتي بتنجح وألحانه، مش بكلماتي وكلماته أو ألحاني وكلماته، لا، كلماتي وألحانه. زلمة شاطر وأنا شاطر في شغلي، فأكيد بتنجح.